افرد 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 افرد. 你们在干什么？现在是工作时间，你们在吃饭。انت بصعبها لي. افرد افردها كده زي الجبنة. 我们就以后没钱赚。مكشر مكشر مكشر على طول ليه كده؟ 真的很烦。افرد وشك كده زي الجبنة كده. خليك سلس معايا. 我再和你们强调一遍。افرد وهاكل. افرد وهاكل. 你们做这个动作什么意思？ يعني انا مش فاهم بصراحة باشمهندس، يعني اسيب الدنيا هنا واروح افرد عند البرينة هنا؟ 知道他也知道他也知道。انا عايز امشي الشغل، هو مش عارف ليه، هو باصص لي كده ليه؟ بقول لك ايه، المفروض عندك رهيبه، شايف عامله ازاي؟我们就以后没钱赚。هات لنا منها بكره ايام التاني بقى. سهله سلكه وبتتفرد بسهوله. 听不到我在说什么吗？你们几个？تاكل معانا بقى وخلص. يا ريت. هما جرينلاند عاملينها كده، بتتفرد لوحدها، سهله وسلكه وبتتفرد بسهوله. جرينلاند احلى واجدع جبنه في مصر.